حيث تعرضت طائرة عسكرية من نوع أركول لانحراف أثناء هبوطها بمطار محمد خيدر ببسكرة. الطائرة كانت تحمل جنودا في مهمة تدريبية، وفقد الطيار السيطرة عليها أثناء هبوطه على مدرج المطار، ونجم عن الحادث إصابة حوالي 9 أشخاص بجروح منهم طاقم الطائرة، وتم نقل الجرحى لمستشفى بشير بن ناصر مثلما تبرزه ذات الصور. إذا مشاهدينا الكرام، كما تتابعون الآن في هذه المشاهد كيف انحرفت الطائرة العسكرية أثناء هبوطها في مدرج المطار، مطار الدولي محمد خيدر ببسكرة. إذا الطائرة تعرضت لانحراف أثناء هبوطها، وتسببت في حادث إصابة حوالي 9 أشخاص من الجنود الذين كانوا متواجدين داخل الطائرة بجروح، منها طاقم الطائرة. إذا مثل ما يشار إلي من الطاقم الفني، فإن هذه الطائرة تتراوح عمرها 37 من الخدمة. إذا مثل ما يشار إلي أيضا، ربما هي كانت منذ 37 عاما وهي في الخدمة، أي من سنة 1981 وهي في الخدمة. الآن ربما نود التنقل بعد هذه الحادثة، الشفاء العاجل للأشخاص المجروحين الذين أصيبوا بجروح من خلال هذا الهبوط